يا شباب في قناة الإفرجي. اليوم ودي أتكلم على موضوع احنا قد طرحنا فيديو عن المنعطفات، وأنا أحط رابط الفيديو في أعلى الشاشة. جاتنا كثير أسئلة، إيش أفضل خط أخذه للالتفاف؟ يعني أخذ المنعطفات أنا لاحظ أن كثير فيه خيارات شخصية، سواء من ناحية السرعة، من ناحية نقطة بداية الالتفاف ونقطة الخروج اللي تنتهي فيها. ترى كل رايدر يختلف يعني، بس خلينا أكلمكم على معظم الناس اللي أنا أشوفهم، اللي مثلا حالات لما نروح العمارية أمشي وراهم وراقب بالضبط كيف يلفون. أغلب الناس وكثير بعضهم ترى جتهم هالنصائح من ناس ثانيين، أشوفهم يختارون دائما خطوط انعطاف سهلة. يعني خط انعطاف سهل معناه أنه يلف بدري على الكيرف. لما يلف بدري زاوية ميلانه تكون نوعا ما قليلة، الخط نوعا ما ناعم قدامه، ما هيتطلب منه إشارات كاونتر ستيرينج قوية. في ميزة في هذه الطريقة، أنا أشوف هي صح طريقة كويسة لواحد جديد في الهواية، بس هي ترى ما هي أفضل طريقة للالتفاف، خاصة في شوارعنا في السعودية، وأنا هسلط الضوء عليها أكثر في الفيديوهات. الميزة الوحيدة أنك أنت لما تلف بدري وما تميل كثير، أنك أنت تقدر تعدل نفسك جوا الكيرف. عندك فرصة أنك ما ضبط الخط تميل زيادة، لا وسع الكيرف، أرفع نفسي زيادة، تلقى الكيرف اللي المفروض تاخذه، يعني المفروض كان تاخذه في وقت قصير جدا، تبدأ تاخذه في وقت أطول. وطبعا هذه برضو تفيد في اللي دائما خايف مو عارف ايش صاير بعد الكيرف، لو واجه اي بحص او مويه او حاجه يكون بسرعه يقدر يعدل نفسه. يعني يا اخوان ارجع اقول من خبره شخصيه، واتمنى ان الجميع يتدرب على هذا الشيء، دائما افضل خط يعني تاخذه في شوارعنا هو الديليد ايبكس، او هي القمه المتاخره. ايش معناها؟ معناه لا تستعجل انك تلف البايك. طبعا احنا كنا عارفين نفس القاعده، هي اوت ان اوت، يعني هذه انا ذكرتها في الفيديو، ممكن يرجع لاي واحد للفيديو ويشوفها. بس انا هحط الان اركز على نقطه اهم من هذا كله. اخر نقطه التفافك اللي هي النقطه اللي تقرر تبدا فيها الكاونتر ستيرنج، اخرها لابعد نقطه ممكنه. معنى خلينا نقول مثلا كيرف اليمين رايح 90 درجه اليمين، أنا أمسك أقصى يسار الشارع، أقصى اليسار. يعني إذا الشارع طبعا اللي يسارك فيه رصيف، مثلا هو شارع مو رايح جاي، خلك قريب مرة من الرصيف ابعد نقطة الالتفاف. لو مثلا الشارع هيروح مثلا رايح جاي الشارع، لا الخط اللي في النص هذا إذا هو مثلا منعطف اليمين، أنا ترى جنب الخط اللي في النص هذا تماما، بس ما أتعدى، يعني كفري تقريبا الأمامي ملامس لهذا الخط. طب تقول لي إيش الميزة؟ ليش أأخر الالتفاف؟ أنا في ميزتين رئيسية لتأخير نقطة الالتفاف. الميزة الأولى، هتحصل على أجمل شعور بانعطاف حاد على البايك. يعني هي مو بس نشوة إن الانعطاف حاد، معنى الكاونتر ستيرنج حقك لازم يكون أقوى وميلانك يكون أقوى. انت لما بعدت النقطة قدرت تشوف كثير في الكيرف هذا، تعرفت على المخاطر، شفت فيه بحص، شفت فيه تراب، شفت فيه موية، قدرت تشوف القمة هذه، وحتى ما بعدها شوي قدرت تتعرف عليه. الميزة الثانية، لما تطلع من الكيرف هتطلع بزاوية قائمة أكثر، لأنك انت خلصت الكيرف بسرعة، لأنك انت أكثر ميلانك سويته تقريبا مباشرة بعد نقطة الميلان، هتضرب القمة بسرعة، هتبدأ ترفع البايك بسرعة. الطريقة الأولى حق الشباب اللي هي الطريقة الناعمة، إن أميل قبل، هيظل مايل حتى بعد القمة لين يرجع يعدل نفسه. بس أنا لما أميل بقوة هتلقى بسرعة رفعت نفسك. هنا عطيت البايك خط مستقيم، معناها تتعامل يعني مع خروج البايك بشكل أنعم وأفضل، وما يزعج الدراجة بشكل كبير. دائما الدراجة لما ترجع بسرعة لخطها المستقيم، فهي دائما أكثر ثبات وأكثر سلاسة. وطبعا لما أرجع بسرعة، يعني بعد المنعطف لما أرجع البايك يرجع مستقيم، هنا هقدر أتعرف على أشياء اللي أنا ما قدرت أغطيها أول، لأن أنا في أول يعني أنا أخرت النقطة عشان أشوف الإيبكس وش صاير حوله.
لما انا اخرج بسرعه وابدا ارفع البايك، ابدا اتعامل مع المخاطر اللي تيجي بعد الايبكس. ما اتعامل معاها بميلان، اتعامل معاها بدرجه نوعا ما شبه قائمه، يعني 60 70 ولسه هستقيم. هنا اقدر اتعامل مع المخاطر اللي اشوفها. المخاطر اللي ممكن تشوفها ترى بعد المنعطف، ترى مو بس عوالق الطريق، ممكن منعطف ثاني مفاجئ انت ما انتبهت له. فتخيل انت ماخذ الطريقه الاولى اللي هي الخط الطويل، انت مايل درجه بسيطه، فجاه لقيت بعد ما تعديت القمه جاك منعطف ثاني قاعد يضيق اكثر. طب انا لسه مايل، ما عدلت نفسي. طبعا بس انا ركز على نقطه، انا لما اقول لك تكون في اقصى اليسار عشان تنعطف يمين واقصى اليمين عشان تنعطف يسار، اذا كان الخط رايح جاي، اذا كفرك لامس الخط اللي في النص، انت دخلت طريق السيارات اللي جايه من الجهه الثانيه، انت اصبحت في اللين حقهم، انت خالفت القانون وعرضت نفسك لخطر كبير. لا، كون بمحاذاة الخط. في ميزه ثانيه، انت لما تكون في محاذاة الخط السياره اللي جايه من الجهه الثانيه هتشوفك بشكل افضل. اذا انت انعطفت في النص ترى ما تشوفك السياره بشكل واضح. طبعا هذه المهاره اللي هي مهاره القمه المتاخره والالتفاف المتاخر تتطلب اشارات كاونتر ستيرنج نوعا ما قويه. لا بس لما اميل بزاويه حاده انا حضطر عشان احافظ على البايك انه يبعد عن الجاذبيه والميلان الحاد هذا، حكون راجع على الثروتل. طبعا الرجوع ناعم ومتدرج، بس هيكون اسرع وهيتعدل البايك بشكل اسرع، فهتعطيك يعني نشوه ثانيه انك انت خلصت القمه بسرعه وثروتل ثروتل ثروتل وبدأت تخرج مره ثانيه والبايك بدا يستقيم. تحقيق هذه المهاره يا اخوان تتطلب شيء رئيسي جدا، هدي السرعه. هدي السرعه في الدخول. اذا انت من النوع اللي يسرع، هذه المهاره ممكن تنهي حياتك. معناه لابد أن تكون نقطة الالتفاف لما تحصل ما في أي فرملة، انتهت الفرملة خلاص، لأنك أنت هتكون في زاوية حادة. البايك إذا مال أي فرملة هتصير أنت عرضت أنك فقدت التحكم في الدراجة هذه. معناه هدي السرعة، ما نبغى أي فرامل بعد نقطة الالتفاف. خلينا نقول بعد هذا كله أنت قاعد تتدرب في المنعطفات، جيت طالع لقيت نفسك قربت مرة من اللين الجاي، يعني you were too outside في الخروج. إيش الأسباب؟ أول سبب دخولك كان سريع جدا، حتى لو أنك أخرت الالتفاف. إذا أنت دخولك سريع جدا you will overshoot معناها تطلع برا اللاين. شيء ثاني، ما كنت أجريسيف أو جريء في الكاونتر ستيرينج، ما ميلت البايك للدرجة اللي تبغاها. الشغلة الثالثة اللي ممكن سببت هذا الشيء ان خط التفافك كان من البداية غلط ولفيت بشكل بدري. وفي سبب طبعا رابع، يعني واتمنى انك ما تكون من الناس اللي ما همها شيء ومعتبر ان ما في حد جاي من الجهة الثانية وما اخذ راحته وما زاد الميلان وزايد السرعة وخلني اطلع. وهذه شفناها ترى، وفي ناس طلعت ويعني الله لا يقدر انك انت تطلع في خط سيارة جاية من الجهة الثانية. يا شباب، ليش أنا نحب الخطوة؟ ليش نحب الديليد ايبكس أو تأخير الالتفاف؟ أول حاجة شوارعنا يعني للأسف، يعني خاصة في السعودية، يعني تتفاجأ. الشارع ممكن تجي 1000 مرة وفجأة تلقى فيه عوالق وتلقى. تأخير خط الالتفاف يساعدك في التعرف على كثير، يعني تغطية بصرية رائعة لكل العوالق اللي تواجهها، إلى خلينا نقول 50% من المنعطف أنت شايفه لما تأخر نقطة الالتفاف. الشغلة الثانية، أنت بسرعة تستقيم البايك، هتتعرف على كل المخاطر اللي بعدها، فأنت خطيت تقريبا 100% من المخاطر. طبعا أنا حاطط دياجرام مبسط. الخط الأحمر يمثل اللي هي خطوط الالتفاف الناعمة اللي كثير من الدراجين يختارها، اللي هي خط الالتفاف أو أن بداية الالتفاف تكون يعني بدري. الخط الأخضر هو الديليد ايبكس اللي أنا أقول عنه أنه أخر الالتفاف. لاحظ أنه هو من نقطة لما بدأ يلف الخط الأخضر، شوفوا كيف قدامه مكشوف الايبكس، مكشوف حتى ما بعد الايبكس. صح زاوية الميلان حادة، هيضاد هذه الزاوية بأنه يرفع الثروتل بدري. لو تلاحظوا اللي هي النقطة سي هو اللي هي تمثل بداية الرجوع للثروتل. في النقطة دي
شوف اللي هي الرول اون القديم حق واحد قاعد يميل ولسه مايل وبعدين بيعدل البايك، قرر يرفع الثروتل في النقطة دي. يعني شوفوا الفرق صراحة، يعني فرق بين النقطتين في الرجوع للثروتل واستجابة البايك انه يستقيم وينهي الكيرف بشكل اسلس. لو تلاحظوا اكثر 60، يعني لو تلاحظ الخط الاخضر 60-70% منه صاير مستقيم، يعني فقط الزاوية الحادة اللي هي في بداية المنعطف. طبعا لاحظ في الفيديو هذا الرايدر، شوفوا كيف تهدئة السرعة، شوفوا كيف اختيار ابعد نقطة الى الخارج، وشوف كيف لما يلتف ويحاول يعني اللين انجل او زاوية ميلانه تصير حادة عشان يلامس الايبكس، بعدين يخرج بسرعة بشكل مستقيم دون ما انه يطلع برا او وايد. طبعا في نقطة يا اخوان، بالنسبة خصوصا للالتفاف لليمين، هو دائما سهل. الايبكس عادة هيكون جبل، هيكون رصيف. انتبهوا بالنسبة للالتفافات اليسار. الالتفافات اليسار انت اول ما تجي ستارت تو لين وهتناظر الخط الاصفر في النص، خاصة اذا الشارع رايح جاي، ترى في سيارات تجي وتكون قريبة من الخط. هنا في ذي الحالة قلل شوية من زاوية الميلان بحيث انك انت ما تلامس الايبكس، تكون يعني بمحاذاته وجنبه شوي بعيد عن السيارة اللي جاية. طبعا انا لن ادخل في مسألة التريل بريكينج. هيجوني ناس يقولوا في ناس يفرملوا ما عندهم مشكلة، يفرملوا الى نص الى ان يوصل الايبكس او حتى بابعاد الايبكس. يا اخوان، مهارة التريل بريكينج هي مهارة متقدمة جدا، تبي تتدرب عليها لازم حلبة. اللي يقول لك انك مهارة التريل بريكينج تنفع في شوارع السعودية، مع احترامي انا ما اتفق معاه ابدا. شوارعنا ناعمة جدا، زلقة جدا، كوني اجمع فرامل مع ميلان فانا تقريبا انهيت، يعني خلينا نقول 60-70% من 70% من التراكشن المتبقي. انا احتاج اسفلت يقضب، احتاج يعني شوارع صيانتها جيدة. التريل بريكينج انا ماني ضدها، بس تدرب عليها. تبي تدرب عليها، هي مهارة الوحيدة ترى وافضل مهارة للميلان في الحلبات. شوارعنا صعبة ما تصلح. في ناس متقدمين يقدروا يسووها، انا ماني ضدها، بس ما انصح، يعني خلينا نقول 80% من الدراجين انه يجرب التريل بريكينج على شوارع زي شوارعنا. يعني احنا تطبيق هذه المهارة هتحتاجها كل ما زادت حدة الكيرف، 90 كيرف، 60 كيرف، 50 decreasing radius كيرف قاعد يقل قطرة، كل ما احتاجت المهارة هذه أكثر وأكثر. بس في بعض الكيرفات اللي هي الوايد كيرفز أو الشيكينز اللي ما أدري إذا قد شفتوها، زي السيربنتاين، ممكن تشوفوها في الباحة، فهي نوعا ما تميل زي الإس بالشكل هذا. هذه صعب إنك تأخذها أقصى اليمين بعدين أقصى اليسار، ممكن، بس يكون فيها جهد كثير انك ترمي البايك يمين وترمي البايك يسار. هذه تحاول تاخذها بنقطة ميلان ما هي مرة بعيدة للخارج، شوية نوعا ما داخلة اكثر، بحيث انك تقطعها كشكل مستقيم، خاصة اذا كانت متصلة. طبعا اذا كانت لا متفرقة وبينهم شارع مستقيم، لا ترجع للمهارة الاولى. بس انا اتكلم على الاس شيب. طبعا يعني هذه يعني من خبرة شخصية وحتى خبرة ناس كثير يعني متقدمين في الهواية، والقرار هو راجع لك انت اي خط اختاره. بس انا في نظري القمة المتأخرة هي اسلم طريقة، وتأخير نقطة الالتفاف هي افضل طريقة وامن طريقة لك في التفاف في معظم الشوارع او معظم المنعطفات، يعني خاصة في الرياض وفي السعودية. شوفكم فيديو لاحق، واي تعليقات اتمنى تحطوها تحت، ونحاول برضو نغطي في الأسابيع القادمة بعض المواضيع المهمة. وأتمنى من الجميع إذا عجبتكم القناة وعجبكم المحتوى أنكم تضغطوا زر السبسكرايب، ونتشرف دائما بأسئلتكم وانضمامكم معنا، ونشوفكم فيديوهات لاحقة. تحياتي.